كوتينيو بدأ يضغط على ليفربول، يريد برشلونة تسيل لعاب اللاعب البرازيلي كوتينيو لم يلعب المباراة اليوم ولن يلعب مباراة العودة، لأنه في حسابه أنه لو يشترك في مباراة هوفنهايم لن يخول له قانونا ولا يمكنه اللعب لفريق برشلونة في الشامبيونز ليج. ولذلك اللاعب ما زالت عملية الكر والفر، يضغط كوتينيو من أجل البارسا وتعويض السوبر ستار نيمار، بينما المدرب يورغن كلوب يصر كوتينيو يلزم يبقى إذا تحب يا ليفربول إدارة وجمهور أنه نعملوا مشوار ونجيبوا بطولات. هكذا فكر المدرب الألماني على ضد فكر اللاعب البرازيلي الذي يريد تغيير الأجواء. فكيف ستكون نهاية مسلسل ليفربول كوتينيو بارسا وقرارها عند يورغن هوبنر؟